شايفين ما شاء الله شكلها تحفه. شغل عليها النار بقى كده اهو، حتى تاخد غلوتين، واعمل شويه رز بشعريه كده في السريع واوريها لكم بقى ايه لما تستوي. اهي كده بقى صينيه الاجنحه بتاعتنا استوت، ودخلتها كمان تحت الشوايه زي ما انتم شايفين كده اهو، وطلعتها. الوقت خلاص المغرب خلاص، وادي الرز اهو، عملنا الرز بشعريه اهو خلاص كده اهو، وشويه مخلل وخلاص كده تمام اهو. اهو خلاص خلاص. لو وصلتوا بقى لغايه هنا اكبر، يلا بقى لو وصلتوا لغايه هنا اكبروا بخاطري بالدعوه الحلوه واللايك الجميل واشتركي في القناه لو اول مره بتشوفيني، وفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك مني كل جديد. ده الفطار بتاعنا بتاع سادس يوم رمضان، وكل سنه وانتم طيبين. شويه اجنحه وشويه رز كده بالشعريه زي ما انتم شايفين كده تحفه، وشويه مخلل وكده تمام. كل سنه وانتم طيبين. يلا استنونا بقى فيديوهات جايه كتير جايه ان شاء الله.